صباح الخير la famille، معايا خويا مراد. مراد، باغي نسولك، بما انك نتايا ما عندكش فكرة ديال تعيش في اوروبا، ياك؟ donc كيفاش كتقدر تاقلم تعيش في المغرب؟ انا نقول لك علاش سولتك هذا السؤال. دابا انا كنت فرحان، سمعت فرنسا، سمعت، انت راك عارف كلشي، فرحان نجي نعيش في المغرب. مؤخرا ماشي بدا كيتندم معايا الحال، مؤخرا بديت كنشوف شي عقليات كنقول اواه، ياك ما حيت زعما شوية سهل عليا الله، نسيت عندك شي اللي دوزت، ديك la souffrance وديك العقليه. لا لا، الانسان اشرح ليا. كي développer راسو ماشي ماديا، حتى في ال mindset ديالو، عاد كيولي remarquer شي لعيبات اخرين ما كانوش كيبانوك في الاول، فهمتي؟ عاد كتولي ت remarquer هم. دابا كاين اللي عنده الفلوس وباغي يمشي يعيش في اوروبا، علاش؟ هو راه الفلوس تعيش في المغرب احسن، على قبل العقليه. فهمتي؟ دابا نعطيك مثال وغنقولها دابا خويا، انت عارف. حتى حنا داوين عليه. احنا داوين عليها. عليه. موطور جا قدامنا، ماشي مشكل. دابا خويا باغي نقول لك واحد الحاجه، دابا انت كتعرفني مزيان، كتعرف، حافظني، يعني حنا خويا، انت يعني انت عارف داكشي اللي كنديرو بالحب، زعما كنمشي لسباته، كنصور مع الدراري، نصوفيهم اللعيبات، مع العلم ان شي وحدين تيقول لك انت راه كتبغي دير concept بنادم، وانا نوريهم شحال كيدخلوا لي الفيديوهات، 3 دولار، 4 دولار. راك عارفني انا فاش خدام وما كان ما كان عندك business ديالك. ما كان معلم، ما كنتسوقش انا فيسبوك. ما علينا، دابا خويا مؤخرا وليت كنقول دابا حتى شي وحدين كيجيو يقولوا لي السلام وكيضحكوا معايا، ولا كيقول لي راسي مطارق، فهمتي؟ دابا انا وليت كنقول او واش المغرب كله بحال هكا؟ واش انا كنصاحبو زوين غير حيت انا زوين؟ لا، ماشي كلشي بحال هكا، ولكن كاينين des cas اللي بحال هكا، كاينين شي وحدين اللي هما بحال هكا كيخليوك تدخل. ودابا تخيل معايا اش قال لي راسي، وقال لي لا الهضرة وهاد الفيديو كيشان، امشي الصباليون واحد السيمانة وغنريح مع راسي، من تما هي غنعاود نطلع لفرنسا، naviguer على راسي، غندخل بالمرة ناخذ شي قرار. واخا انا déjà خديت القرار وكنت بديت كنتكاكا. انت كيتنادم بحال كيتنادم معاك الحال. خويا طارق عبدو غيفهمني. كتشوف شي لعيبات اللي كتقول ما لا لا، ما لاشيش، ما نسمحش في اوروبا. الله يرحم الوالدين، السلام عليكم.